Hi guys، طريقة كرواسون بالبيت كتير سهلة. أول شي بدي 4 كبايات طحين، بدي ظرف خميرة، وبدي ربع كباية زيت، ملعقة كبيرة خل أبيض، ملعقتين كبار سكر، وهون بدي كباية مي فاترة، وملعقة صغيرة ملح. وهون بعجن عجينة كتير منيح وبتركها ترتاح شي ساعة. هون شوفوا ملا العجينة طلع عنا بتجنن. وهلا هون بدي اقطع العجينة ل8 قطع، فيكم تقطعوها اقل من 8 قطع، مثلا 6 او 4 مثل ما بدكم. عم بحاول قد ما في اقطع القطع قد حجم بعض. بزيد طحين كرمال ما تلزق العجينة بهاي الطريقة. هلا بدي مد العجينة بهذا الشكل. لتصير عندي رقيقة بهيدا الشكل. الثمان قطع يلي قطعتهم بدي اعملهم نفس الشي. هلا هون انا دوبت فنجان زبدة، بحط اول عجينة وبمرح عليها زبدة، بمرح على كل العجينة، وبس خلص بحط عليها عجينة التانية، برجع بمرح زبدة، برجع كمان بحط عجينة التالتة، بمرح زبدة بحط عجينة الرابعة، وهيك. هلا حطيتهم كلهم، صار عندي يوم بهيدا الشكل. هلا بدي اقطعهم بشكل مثلث، يعني كيف بتقطعوا البيتزا نفس الشي. بدي اخد قطعة ومدها بهيدي الطريقة. انا هون رح استعمل الجبنة، بحط جبنة وبلفها بهيدي الطريقة. شوفوا منظرهم ما أجملهم. هلا بعد عندي خطوة وحدة، هي بدي افقس بيضة وزيد عليها ملعقة سكر واخلطهم كتير منيح، وبدهنهم على الكرواسون كرمال يعطوا لمعة كتير حلوة. شوفوا ملا منظر. هلا هون حطيتهم بالفرن وخلصوا عندي، ان شاء الله الف صحة.